السلام عليكم، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا كلكم بخير وعلى خير، متهنيين مرتاحين مبسوطين ان شاء الله. كما كتشوفوا قدام عينيكم هاد اللحيمات محمرين ومجمرين. اش غنقول لكم، بواحد الطريقة جد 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 سهلة وسهلة ومبسطه وسريعة في الوقت. هذا مندي يمني، ونقدروا حتى نقولوا حنا في المغربي مثلا اللحم محمر بالرز، غير هو في بعض الاختلافات في التوابل انا غنقولها لكم. انتم كيفاش ما شاء الله كيجي مهري ومحمر بحال دايرينو في الفران، ولكن انا درتو غير في الكوكوط. نوريكم واحد الطريقة زوينة كياخذ معكم 45 دقيقة الا كان عندكم حولي صغير. شوفوا نتوما شنو دايرين، لحم عجال، انا دايرة خروف. الا كان يعني ما كبيرش بزاف كياخذ معكم 45 دقيقة، كان كبير كيقدر ياخذ معكم حتى ساعة ونص بحال هكاك.